ما تستناش على احلامك. ببساطه كده، انا اسمي يوسف محمود وانا عندي 17 سنه، وانا النهارده مثلا صاحي الساعه 4 وبقالي فتره بصحى الساعه 4 عشان اجري ورا احلامي واشتغل على اللي انا عايز اشتغل عليه. ومامتي وبابايا مش عارفين انا بصحى، هم لو نزلوا اصلا معايا لعبتي هيطبقوا عيشتي يعني. وانا برضو في شهاده اي بي، هي شهاده صعبه جدا وهي درجات كويسه وكل حاجه، بس انا عندي هدف ومن حلمي برضو اللي انا اساعد حد في وقت صعب، يعني مش شايف نور في اخر الطريق، وانا هوريه النور ده. انا عندي خبره وشفت حاجات صعبه جدا ومريت بحاجات صعبه جدا وعندي خبره، وهقولها لكم في الفيديوهات الجايه. بس ببساطه جدا، انت عارف امتى هتموت؟ مفيش حد عارف امتى هيموت. انت لو مت بعد دقيقه دقيقتين، انت كده ما حققتش اي حاجه انت عايز تعملها، حققت بس اللي الناس عايزه تحققه. مامتك وباباك عايزينك تبقى دكتور مهندس، مفيش مشكله في كده، بس انت مش عايز تبقى كده. هتجري ورا هم عايزينه ولا انت عايزه؟ ممكن في بالانس ما بين الاتنين، ممكن في طريق في النص، بس انت لازم برضو تحدد وقت تشتغل على احلامك انت في اليوم بتاعك. انا الوقت بتاعي الصبح، انت حدد الوقت بتاعك انت. وبرضو برضو الناس بتخاف ان الناس هتفتكر ايه عليهم. انت الناس دي مش مركزه معاك اصلا، انت الناس دي حتى لو ركزوا معاك هزروا يعجبوا عليك فيها ايه، الناس دي اصلا ما عندهاش اهداف ولا عايزه توصل للي انت عايز توصل له. وانت لو عندك ولو شايف حاجه تعرف تتكلم عليها زي كده، وعندك الشجاعه اللي انت تجري وراها، انت كده انت سبقت كل الناس، انت سبقت كل حد. انت عندك الشجاعه انت تجري ورا اللي انت عايزه. انت كده انسان شجاع، بس اللي ما بيجريش ورا اللي هو عايزه يبقى انسان جبان، خايف من الناس اللي حواليه هتفتكر ايه، وخايف من مامته وباباه يفتكروا ايه، خايف. الخوف ده هو اوحش حاجه. الخوف ده بيوقف ناس كتيره جدا. انا خايف عادي. انت تفتكر مثلا اللي هم في المدرسه لما يعرفوا ان انا بعمل الفيديوهات دي مش هيعيبوا عليا؟ انا عارف كده، هيفتكروا انت مين يا ابني، مليون فولور بقى ومش عارف ايه. انا عارف كده، بس انا مش مهتم. انا عندي هدف وعايز اجري له، وعارف ان الهدف ده هيساعد ناس تانية. مش مهم الناس دي، انا مش عايز اساعد الناس دي، انا عايز اساعد ناس معينه. انت دوست على الفيديو ده عشان عايز توصل لاهدافك وعايز توصل لاحلامك. وببساطه كده برضو، انت عمرك ما هتندم ان انت جريت ورا احلامك. هتندم ممكن في الاخر لما يبقى عندك 40 سنه ان انت جريت ورا حلم مامتك وباباك او حلم حد تاني، بس هتندم، مش تندم ان انت جريت ورا حلم. حاجه من الحاجتين هتحصل، ان انت او حاجه واحده هتفشل. كده كده لما انت بتجري ورا احلامك هتفشل 100%. 100% هتفشل. الفشل ده طبيعي، كل حد اللي بيجري ورا احلامه بيفشل. محمد صلاح سالته هو بينام تحت البوابه ومش عارف ايه، انت عايز يبقى احسن لعيب في العالم، هتصدقه؟ لا مش هتصدقه، مش مهم انت اصلا تصدقه، بس هو عنده ايمان بنفسه وايمان بالله اللي هو هيوصل. وانت لو كنت عندك، لو انت مالكش ايمان بنفسك، مش يعني حتى كل حد هيقول لك تعمل ايه وما تعملش ايه، وانت ما عندكش ايمان بنفسك اللي انت تعرف توصل للي انت عايزه. فانت لازم يبقى عندك ايمان اللي انت تعرف توصل للي انت عايزه، وعمرك ما هتندم ان انت جريت ورا احلامك. كل الناس، عشان الناس دي برضه حاجه كبيره، انا بعرف اتكلم عن ناس كتير، عشان الناس دي الناس بتوقف الناس هتقول لك ايه عبيط انت يا هبل، بتعمل هيقولوا لا انت بتعمل فيديوهات فاكر نفسك مين، فاكر نفسك اندرو تيت، فاكر نفسك جاذب. بس الناس دي مش مهمه، زي ما انا قلت الناس دي مش مهمه. الناس دي موجودين كده وخلاص، ما عندهمش اهداف زيك. ما تركزش مع اي حد. تركيز مع حد ده اللي ممكن 99% من الناس ما بيجروش ورا احلامهم عشان الناس. في ناس مركزين معاهم. انت اخر مره فكرت في حل تاني امتى غير الكراش بتاعتك؟ اخر مره فكرت في حل تاني؟ ايوه، انت 95% من الوقت، في ستادي بتقول كده، بتفكر في نفسك. 5% بس بتفكر في ناس تانية، حتى عيلتك. يعني 5% دول انت بتفكر في عيلتك وبقى ومش عارف ايه، انت ما بتفكرش في حد. هما برضو ما بيفكروش فيك. ايوه ممكن يشوفوك مره كده بتعمل حاجه، ايه ده هبل العبيط انت بتعمل ايه، ويهزروا ويضحكوا، بس الناس دي مش مهمه زي ما انا قلت. وببساطه كده برضو، انت لو مش عندك ايمان ان انت هتوصل، هتتبهدل من كل حاجه. ممكن في النص تقف مش عارف ايه. لازم عندك ايمان ان انت هتوصل للهدف بتاعك. انت لو عندك ايمان هتوصل للهدف بتاعك وكل يوم تشتغل عليه، 100% هتوصل. مفيش حاجه يعني، انت مش الوحيد اللي في العالم اللي لما تشتغل جامد مش توصل. بس الشغل الجامد ده فاكر الناس فاكره ده شهر سنه، لا، ان ده بيبقى شهور سنين تشتغل على هدفك. توصل لهدف، هدف تاني، توصل لهدفك، هدف تاني. مفيش توقيف في الحاجه دي. لازم عندك التفكير اللي انت
انت عايز اكتر، عايز اكتر. والناس بتقول لا عايز اكتر دي حاجه وحشه، لا احنا مخلوقين كده عايزين اكتر دايما. انت مثلا لو تجيب عربيه بعد سنه هتزهق منها وعايز عربيه تانيه، عادي كلنا كده، انت المفروض تبقى كده عادي. ما تخليش اي حد يقول لك لا انت ما ينفعش تبقى عايز حاجات كتير، لا الناس دي بس هما بس عشان فاكر هما كده مش عايزين حاجات كتير، فهم عايزاك انت كده مش عايز حاجات كتير. مفيش حد ما تخليش حد يوقفك، انت يا اما حد موقفك يا اما انت موقف نفسك. هو لا هو في الحاله واحده بس، انت موقف نفسك، مش انت خايف من الناس هتقول ايه ومش عارف ايه. وبرده اخر حاجه عايز اقولها لكم، انت ما عندكش غير حياه واحده، ما عندكش غير فرصه واحده. الفرصه واحده دي هي حياتك، انت ما تعرفش انت هتموت. فانت لو ما جريتش ورا احلامك انت الخسران. فرصه واحده، كل يوم لازم تبقى نايم على السرير متاكد ان انت اديت 101% عشان توصل ورا احلامك. ايوه ذاكر، ما بقولكش لا سيب الدراسه ومش عارف ايه، ايوه ذاكر واهتم، او انت بتشتغل وانت بتشتغل لازم تحدد وقت، لازم تحدد وقت. سيبك من الخروجات، ايوه الخروجات لسه موجوده، السينما لسه موجوده، الصحاب لسه موجودين، بس حلمك مش هيبقى موجود. بس